السلام عليكم الخوت الخواتات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. والله الا توحشتكم بزاف بزاف. عارف راسي غبرت عليكم شوية في اليوتيوب، غير كنت شوية عيان وكانوا عندي شي ظروف صحية، داكشي علاش غبرت. ولكن ان شاء الله مصور les vlogs وكل شيء، غير ما بقاش ليا الوقت باش نحطهم، ولكن ان شاء الله ما بقيتش غادي نغبر. شكرا بزاف على التفاعل ديالكم اللي بدا كيبان، وعلى الحب ديالكم على la chaîne. غادا ان شاء الله بشوية بشوية كتكبر، وان شاء الله العائلة ديالنا تزيد تكبر. بالنسبة لهاد la vidéo هذا ديال اليوم غادي يكون ان شاء الله شوية مميز. غادي تشوفوا معايا انايا كتمشي درت واحد الدورة حتى البحر، تحيت شوية وتنفست، وغادي تشوفوا معايا درت الحجامة وشاركت معكم كاع التفاصيل. خليكم مع la vidéo، شكرا لكم. والله الا بصراحة بلادنا زوينة زوينة وبزاف كاع، خاصنا غير نعرفوا لها. خاص كل واحد فينا يبغي بلادو، بغي بلادك ورضى بداكشي اللي قسم لك الله. عرفتي واحد الحاجة كون جا، عرفتي واحد الحاجة كون جا كل واحد فينا يبغي بلادو يخدمها بالمعقول وبالصفا والنية، زعما النية اللي قال لنا ركراي. ولكن بصح كون جا كل واحد فينا يخدم بلادو بالصفا والنية ان شاء الله غادا توصل والله. Got kick. هذاك الشيء كله اللي كتخدم به معقم، كلشي مقاد، كلشي هو هذاك. خرا دابا راه مخربق هادشي. الكلمة الاخيرة شنو تقولي؟ مرحبا باللي جا من جهة حمزة، كله مرحبا ربي به، يخليك، والله يشافي الجميع. امين يا رب. والله هادشي حنا تنتمناو من الله الشفاء لكل اللي حطينا فيها يدينا، الله يشافيه ان شاء الله، وهو الشفاء لكل داء. يلا وما تنساوش اخواتي، مرحبا بكم. وبالنسبة لواحد الحاجة راه اللي كيجيو هنايا لسيدي علي الناس مثلا هنايا هاد البلاصة هادي هنا راه قريبه لمكناس، حنا عندنا الدار هنايا، هنا راه قريبه لمكناس. اللي في مكناس طاكسي راه يجيبكم حتى لهنايا. واللي كيجيو هنايا اصلا سيدي علي المغاصيين ياك، اللي كيجيو هنا اصلا سيدي علي راه عندها صالون هنايا، راه غير عيطوا لها، عندها صالون كدير الماساج، كدير الحجامة، كدير الفوطه النارية، الشمع الاذنين، كلشي كلشي اي حاجة بغيتوها عندها. داكشي ما نقولش لكم، خاصكم ضروري تجيو وتشوفوا كلشي بعينيكم. التخصيص بالجبس اللي باغي يضعف، واللي باغي يضعف هذه حتى هي يلاه عرفتها، هادشي مخبيه علينا، يلاه كتقولوا لينا دابا اللي باغي يضعف اي حاجة اي راه انا هادشي ماشي درتو غير انا بوحدي، déjà كنجي عندها انا، كنجي عندها الام ديالي، داكشي ما نقولش لكم، داكشي واعر، غير جيو والله ما غادي تندموا، غادي يعجبكم الحال. بالنسبة هي هذه la carte visite ديالها، وبالنسبة للنمره راه غتلقاوها حتى في صندوق الوصف. المهم حنا راه عندنا النمرة ديال الواتساب والنمره ديال الاتصال، بجوجهم خدامين. عندها هانتوما هادشي كيف قلت لكم، عندها la coiffe، عندها كلشي، هما هنا كاع les informations كاينين هنايا. مرحبا بكم.